اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا وأنمى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية وتور التجليات الإنسانية ومهبة الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى شاهد أسرار الأزل ومشاهد الأنوار السابق الأول وترجمان لسان القدم